كلن يكبر قوته لو هي يتقاق، الشوط حامي والرياجل كثرا، جينا بشي والله انه ما يطاق، وشلون اداري شي كل به درا، وشلون اداري شي كل به درا. كلن يكبر قوته لو يتقاق، الشوط حامي والرياجل كثرا، جينا بشي والله انه ما يطاق، وشلون اداري شي كل به درا، جينا بشي والله انه ما يطاق، وشلون اداري شي كل به درا، وشلون اداري شي كل به درا. قدام من خط البداية للسباق، خل عاد باقي الخيل تلحق من ورا، يكتب على التاريخ من يد وساق، من كثر ما يكتب اشك انه قرا، يكتب على التاريخ من يد وساق، من كثر ما يكتب اشك انه قرا، من كثر ما يكتب اشك انه قرا. صيته وصل من اليمن لين العراق، لقيل الاول قيل ردد البرا، ما تملك اهل الارض ومحامي للغدق، ما كنا الا السيل يجري لا جرى، ما تملك اهل الارض ومحامي للغدق، ما كنا الا السيل يجري لا جرى، ما كنا الا السيل يجري لا جرى. ملك ابو عبد الله وكان الوثاق، بين الجبال الصلبة وبين الثرى، بالمختصر ما تسبقه غير البراق، السرح يا خيول الشيوخ الامراء، بالمختصر ما تسبقه غير البراق، السرح يا خيول الشيوخ الامراء، السرح يا خيول الشيوخ الامراء. كلن يكبر قوته لو يتقاق، الشوط حامي والرياجل كثرا، جينا بشي والله انه ما يطاق، وشلون اداري شي كل به درا، جينا بشي والله انه ما يطاق، وشلون اداري شي كل به درا، وشلون اداري شي كل به درا. قدام من خط البداية للسباق، خل عاد باقي الخيل تلحق من ورا، يكتب على التاريخ من يد وساق، من كثر ما يكتب اشك انه قرا، يكتب على التاريخ من يد وساق، من كثر ما يكتب اشك انه قرا، من كثر ما يكتب اشك انه قرا. صيته وصل من اليمن لين العراق، لقيل الاول قيل ردد البرا، ما تملك اهل الارض ومحامي للغدق، ما كنا الا السيل يجري لا جرى، ما تملك اهل الارض ومحامي للغدق، ما كنا الا السيل يجري لا جرى، ما كنا الا السيل يجري لا جرى. ملك ابو عبد الله وكان الوثاق، بين الجبال الصلبة وبين الثرى، بالمختصر ما تسبقه غير البراق، السرح يا خيول الشيوخ الامراء، بالمختصر ما تسبقه غير البراق، السرح يا خيول الشيوخ الامراء، السرح يا خيول الشيوخ الامراء. كلن يكبر قوته لو هي يتقاق، الشوط.